السلام عليكم اخواني الكهربائيين، وياكم اخوكم كرار الكهربائي. عندنا اليوم لحام منظومة الإيرث. مثل ما تعرفون الإيرث شي ضروري لأي محركات كهربائية هيك ضخمة. عندنا هذا مصفى سوينا منظومات إيرث. عندنا هنا السلك مال إيرث ب70 نحاس. عندنا هذا الوتد مالته هم نحاس، نزلناه 3 متر، خلينا على مادة الفحم. طبعا مادة الفحم من هاي الطوز موجود، هذا الكرتون مالتها مطحون وكامل ومضيوفة بمواد جاهز. هسه عندنا هذا اللحام الأرضي هذا الوتد ملحوم على شكل حرفتي. هذا يجي السلك فوق واللحم ويل بحيث يصير قطعة واحدة، لا يتأكسد ولا تخاف عليه بعد عمر. وعندنا اللحام الجانبي. هسه احنا همادي للمضخات ابو 70 مثل ما تشوفون. هاي المضخة ندي له سلك ابو 70. هذا القالب، طبعا القالب يجي وياه جداحة. خلي التليفون. تجي وياه جداحة، فالجداحة مزعجة. هذا البارود، كمية البارود 90 على هذا القالب. نضيف البارود. طبعا اول بداية نخلي الفلس. هذا اكو شكل الفلس. نضيف البارود. طبعا هو بارود ويا كمية نحاس. بعدين اكو مساعد الاشتعال يصير فوق العبوة، وهذا المساعد الرصاصي نديره. الجداحة كانت مالته فشي طويل تدخلها وايديك طبعا ايدينا تحرقت من وراه، فابتكرنا لنا شي اللي هي هاي مال اعياد ميلاد كلها شايفينها. الجداحة تشتريها مال التفجير سعرها $15، ماكو سوينا بيها يمكن 10 واطلت. فهذا كله هو 250 دينار في 10 وحدات. بس هاي سد القبق وبراحتك من بعيد تدخله. واو هسه شوف الانصهار. هسه جاي ينصهر، ننزل لي جوا. ننتظر تقريبا 30 ثانية او دقيقة، فراح اوقف الفيديو على ما يخلص الوقت. احبتنا الكهربائيين هسه عدت الدقيقة. هسه نفتح القالب. اللحم صار 3 قطع. وتحياتي لكم كرار الكهربائي. حالكم.